ازاي ترجع شغفك للحياة والسر الوحيد اللي هيرجع شغفك من تاني. طب هو الشغف ده بيتجاب منين؟ دي حاجة معنوية كده، مش بينفع ان احنا نلمسها ولا نشتريها. لا، ينفع تشتريها عادي بس مش هتدفع فلوس. امال هدفع ايه؟ هتدفع حاجة اسمها انتاج. يعني ايه؟ في جسمنا عامة بيبقى فيه هرمون اسمه الدوبامين. الدوبامين ده هو الهرمون اللي بيبقى مسؤول عن شغفك، فالموضوع كله في الهرمون ده. لو انت حركت الهرمون ده وخليته يزيد، شغفك هيزيد معاه. طب احركه ازاي؟ عن طريق ان انت تنتج. يعني هتروح للهرمون ده وهتقوله اديني شغف، فهيقولك ماشي، ادفع، انتج لي، اديني حاجات بتبسطني عشان اتحرك واتبسط واديلك شغف. فانت هتروح تنتج، هتروح تعمل افعال تحقق بيها انبساط. طب يا نور، ما انا ما عنديش حاجة اعملها لان انا ما عنديش شغف. لا، عندك حاجة تعملها. يعني مثلا انت عارف ان الدوبامين بيزيد عندك وان انت انبساطك بيزيد لما بتسهر على فيلم بالليل. اهو بتعمل حاجة ما فيهاش مجهود وبتبسطك. عارف ان الدوبامين بيزيد لما بتروح ترسم، لما بتروح تسمع اغاني، لما بتروح تشتغل حاجة انت بتحبها، لما بتروح تحقق حاجة انت نفسك تحققها. طب انت عارف انت ليه ما فيش عندك شغف وحياتك مملة؟ لان انت كل يوم بتعمل نفس الحاجة، فالدوبامين اتعود عليها ان هي حاجة عادية. لو في الاول كانت بتبسطه، دلوقتي هو اتعود عليها فبيبقى عايز الاعلى. عشان كده لو حد مدمن كل شوية بيزود من جرعته. لو حد متعود على السجاير كل يوم كل يوم، هيبقى كل يوم بيزود على اليوم اللي قبله، لان الدوبامين بيحركه ان هو عايز حاجة اعلى عشان يديله شغف اكتر. في حياتك نفس الكلام بالظبط. طب انت عارف ان الدوبامين لو لقاك ان انت مش بتعمل اي حاجة فيها انتاج او انبساط او مش بتبسطه، هيبدأ ان هو يدور على الانبساط في اي مكان، او ان هو يحركك ان انت تعمل اي حاجة تبسطه. عشان كده هتلاقي ان ده بيحصل معاك كتير. لو انت قاعد زهقان هتلاقي نفسك بتدور على اي حاجة يكون فيها شغف ان انت تعملها، اي حاجة جديدة. فبالتالي كل واحد عارف الدوبامين بتاعه بيزيد امتى وبيتحرك امتى. فمجرد ما انت تمسك طرف الخيط ان انت تعرف انت انبساطك بيجي امتى، هتبدأ في اي حاجة بتخرج منك الطاقة وبتخرج انبساطك وبتخليك عندك شغف، وهتبدأ تعملها كل شوية.